السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے ذہن میں تھا کہ کوئی 1.5 گھنٹہ میں تلاوت کر لوں، لیکن وقت کہہ رہے تھے بہت مختصر ہے۔ اللہ رب العالمین بھائیوں کا بیٹھنا قبول فرمائے۔ انشاءاللہ کوشش میں کروں گا کہ مختصر وقت میں چند آیات کی تلاوت کروں، اللہ قبول فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال رب اجعل فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا قال رب اجعل لي قال رب اجعل قال رب اجعل لي آية آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى
يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما
ولم يمسسني بشر ولم أكن بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. خراب कर रहा है, खराब कर रही है, सही कर रही है. इन्होंने فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. यार हिकू कंकर की आवाज खोल दे बस, और कुछ नहीं कर. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة भाषण सेकंड और हिकू बस से रिपीट लेना नोट बस. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة. ما شاء الله ما شاء الله. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. मुझे पता ही إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. नारे तकबीर, नारे तकबीर, अज़मत मुराद, कारी सैयदुल्लाह सही साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله. الله الله الله. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. ما شاء الله. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت
فسبح بحمد ربك واستغفره. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم سبحان سبحان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله سبحان الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم.
أولئك